من روائع البيان في كلام الرحمن. تأمل معي وتدبر معي ما جاء في كتاب الله عز وجل مما تهمله كتب اللغة. تعال معي لنتأمل في قرآننا أن ما لا تنتبه إليه المعاجم العربية تهتم به آيات القرآن، وأن ما لا تلتفت إليه اللغة يلتفت إليه القرآن. هناك مفردتان في القرآن معناهما في اللغة واحد، لفظهما مختلف ومعناهما واحد في اللغة العربية، وهما المطر والغيث. إذا نظرت في القاموس المحيط هتجد بيعرف الغيث المطر والمطر الغيث، هما بمعنى واحد في اللغة العربية في معاجم اللغة، لكن هل في القرآن المفردتان بمعنى واحد؟ لا. سبحان الله، مما يدل على أنه ينبغي علينا أن نهتم بالكلمة وبناء الكلمة في القرآن الكريم. فرق الله تعالى بين المطر وبين الغيث، مع أن اللغة لم تفرق بينهم، هما الاثنين زي بعض بمعنى واحد، لكنه سبحانه وتعالى فرق بينهما. فإذا نظرت في القرآن الكريم ستجد أن كلمة غيث أو غوث بمعنى العون والمساعدة والخير والعطاء. أما تسمع في القرآن غيث يبقى معناها إيه؟ خير، معناها إيه؟ سعة، معناها رخاء، عطاء. تعال ناخد مثال. اقرأ في سورة يوسف، اقرأ في سورة يوسف. قال تعالى: ثم يأتي من بعد ذلك عام. عام ولا سنة؟ عام. عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. هنا لو توقفنا مع مفردتين، الأولى ثم يأتي من بعد ذلك عام، لم يقل سنة. وأنا يمكن ربما وعدت قبل ذلك أن أبين معنى السنة والعام، لكن مش هكلمك دلوقتي عنها، أنا بس همر بسرعة. أقول لك كلمة العام تأتي أيضا بمعنى الرخاء، بمعنى العطاء، بمعنى السعة، لكن السنة تأتي بمعنى الشدة. ولذلك في الآية اللي قبلها قال تعالى إيه؟ قال تزرعون 7 سنين دأبا. فالسنة شدة. والرسول صلى الله عليه وسلم لما دعا على قريش قال اللهم اجعلها عليهم سنين كسني يوسف، فقال سنين، يبقى كلمة سنة شدة. وذلك ما تقوليش كل سنة وانت طيب، الأفضل يعني تقول لي إيه؟ كل عام أنت بخير، ها؟ ده الأفضل. إنما كل سنة ليه بتخليها سنة؟ خليها عام. القرآن هو اللي علمنا كده. القرآن بيقول إيه؟ ثم يأتي من بعد ذلك عام، بعد السنين عام فيه، أدي المفردة الثانية، يغاث الناس، يعني يعانوا، يساعدوا، يعطوا، يعانوا الناس. فيه يغاث الناس يعني عون لهؤلاء القوم بعد الشدة والقحط. كذلك لو نظرنا في سورة لقمان في سياق المدح لصفات الله، قال الله تعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث، ينزل الخير، ينزل هذا الرزق. فالغيث والغوث بمعنى الخير في القرآن الكريم. يبقى لما تصلي ورا الإمام وتسمع في القرآن كلمة غيث خلاص انت عارف معناها. أي غيث في القرآن
معناه عطاء ورخاء وسعة ورغد. كذلك بيوضحها ربنا أكتر في سورة الشورى، يقول إيه؟ وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا. من بعد ما قنطوا دي يعني ايه؟ قنطوا يعني كانوا يئسوا، قنطوا يعني كاد القحط أن يودي بهم إلى اليأس، فبعد القحط وبعد القنوط نزل الغيث، يعني نزل الخير. فكأن آية الشورى وضحتها جدا. وأيضا في سورة الحديد كمثل غيث أعجب الكفار نباته. واخد بال فضيلتك؟ إذا خلاص أنت كده فهمت المفتاح. أنا بديك مفاتيح لفهم القرآن كله. أما تسمع في القرآن أو تقرأ في القرآن كلمة غيث معناها إيه؟ يلا جاوب عليا، معناها إيه؟ خير، عطاء. أما المطر لا، المطر في القرآن عقاب، عذاب. فأول ما تقرأ كلمة مطر تعرف إنه إيه؟ عذاب، عقاب للمعرضين والمشركين والكافرين على طول كده. يبقى ادي خدت المفتاح الثاني، اي مطر في القرآن عذاب وعقاب. مثال في سورة الشعراء وفي سورة النمل وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. مطرا يبقى عقاب، ولذلك بيقول ايه؟ فساء مطر المنذرين، يعني هذا عقاب لهؤلاء الذين انذروا العذاب والعقاب. الآية تكررت بنفس اللفظ والحرف في النمل والشعراء، وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. تعال شوف الآية في سورة الفرقان بتقول ايه؟ ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء. مطر السوء يبقى عقاب، يبقى عذاب. مطر الايه؟ السوء. يا الله، يبقى انت خدت المفتاح اهو. اي مطر عقاب، عذاب. للإضافة ولمزيد من التوضيح وردت كلمة المطر في القرآن 15 مرة، 15 مرة. 14 مرة عقاب وعذاب، إلا مرة واحدة لم ترد عقابا ولا عذابا، مرة واحدة بس. فين؟ في سورة النساء. في سورة النساء في الآية رقم 102. الآية رقم كام؟ 102. والله تعالى يتكلم فيها عن صلاة الخوف. في عندنا اسمها صلاة الخوف، في عندنا صلاة اسمها صلاة الخوف، وفي عندنا صلاة اسمها صلاة السفر، وفي عندنا صلاة اسمها صلاة الحضر. ايه هي صلاة الحضر اللي احنا صليناها دي؟ في بلدك في المدينة انت مقيم، دي اسمها صلاة الايه؟ الحضر، يعني انت حاضر في بلدك، فبتصلي الصبح 2 والظهر 4 والعصر 4، انت عارف. لكن ما هي صلاة السفر؟ ها، نبدأ التخفيف بقى. يبقى الرباعية ثنائية، الظهر 2 والعصر 2 والعشاء 2 والمغرب اوعى تخليه 2. المغرب لا يقصر، المغرب 3. طيب يبقى دي صلاة السفر. طب ايه هي صلاة الخوف؟ اسمها كده صلاة الخوف، صلاة تصلى أثناء الحرب في المعركة. فين؟ في آية النساء. قال تعالى وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا
أسلحتهم إلى آخر الآية. بتحكي لنا الآية دي إن المسلمين أثناء الحرب لن يتركوا الصلاة، سيصلوا جماعة، لكن كيف؟ نقسم الجيش إلى قسمين، الجيش ينقسم نصين، فلتقم طائفة، ادي النصف الأول، منهم معك يعني أنت تصلي بهم إمام، أنت تصلي بهم إمام، والطائفة الأخرى في الحراسة تصلي بهذه الطائفة ركعة، فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم، خلصت الركعة، ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك. يبقى الطائفة دي هتنطلق والطائفة الأخرى تأتي وتصلي خلفك الركعة الايه؟ الثانية. ثم تكمل كل طائفة الركعة الأخرى مع نفسها. وهذه صورة من صور صلاة الخوف. ليس هذا موضع الشاهد، إنما موضع الشاهد أنه في هذه الآية قال الله تعالى في آخرها: ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر. الله، ده جاب كلمة مطر وهو بيتكلم عن مين؟ عن المؤمنين. طب ازاي؟ مش احنا اتفقنا ان المطر عقاب والمطر عذاب؟ طب ده احنا بنتكلم عن المسلمين وكمان في الحرب بيحاربوا، يبقى مطر. قال لك اسمع، المطر هنا لا يمكن ان يكون غيثا. ليه؟ لانه يحمل معنى الشدة، ولكنه ليس عقابا ولا عذابا، فلم يسميه غيث لأنه ليس فيه عطاء، إنما فيه أذى بسيط. ليه؟ لأنه لما اشتد المطر مما اضطر معه هؤلاء إلى وضع السلاح. إن كان بكم أذى من مطر، المطر زاد إلى درجة أنه ألجأهم إلى وضع السلاح، فسماه الله مطرا لأنه يحمل أذى لكنه ليس عذابا وليس عقابا. فقال: ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر، ثم وضحها أكثر فقال: أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم. بهذا قد عرفت أنه من روائع البيان أنه ما لا تعبأ به المعاجم العربية يهتم به رب البرية ويلفت النظر إليه في القرآن: الغيث والمطر. يلا نختم بقى في الجزئية دي بسؤال: ما معنى الغيث في القرآن؟ جميل. عطاء، رخاء، عون، مساعدة. ما معنى المطر في القرآن؟ عذاب، عقاب. يبقى خلاص انت كده ما شاء الله عليك بقيت أستاذ في التفسير. خلاص بقى ما فيش مشكلة عندك. أول ما تقول بس يا سلام لو الشيخ يجيب مطر في الآية، ما انت بقى فاهم بقى. يا سلام لو يقرأ كلمة غيث عشان بس أقول له أنا فاهمها يعني. يبقى هذا إلا موضع واحد كما قلت في آية النساء. وهذا من روائع البيان في كلام الرحمن.